السلام عليكم بك في حلقة جديدة. اليوم نحن راح نلعب لعبة اسمها Wasteland Z او الصمود من ال zombies. okay طبعا شباب، باخر فيديو نزلته تبع جدول القناة قلت لكم انه راح نزل عن هاي اللعبة او فيديوهات او ما بعرف والله، قلت لكم انه راح نزل عن هاي اللعبة انه اللعبة شوي عن جد حلوة، وانا ضليت عليها وقت طويل رغم انه من الالعاب اللي هيك اللي بتلعبها على التشليف بس صراحة انا عجبتني كتير، اتوقع انه انتم رح تعجبكم. اذا بدكم نستمر على هاللعبة اكتبوا لي تحت الكومنتات، بنزل لكم حلقة تانية فورا. كمان شباب مشان لعبة hide IO، hide online قصدي، بدي انزل لكم الحلقة الثانية بما انه كلكم طلبتوا مني انه نستمر، وصلتوني اكثر من 5 لايكات، يمكن هي 5 ما بعرف والله. فشكرا لكم كلكم كتبتوا تحت بالتعليقات انه استمر استمر استمر، فرح نزل لكم حلقة ما بعرف ايمت، مو مهمة، المهم رح نزل حلقة. okay طبعا هاي اللعبة هي عبارة عن survival وهيك شغلات. ايه صحيح شباب، انا اسف على القطعة اللي قطعتها بالقناة. طبعا شباب هلا انا عندي save بس بدنا نلعب save لحالنا. طبعا شباب شو المشكلة باللعبة؟ المشكلة باللعبة انه ما فيها save، انه ما بتسيف كتير. okay انه يعني اذا بنيت بيت يمكن ما يتسيف معك، بتعرف هاي المشكلة باللعبة. بس يعني لو بتسيف معك البيت الصراحة يعني بتكون مرتاح. تعال نعطيه بلوز، ايوه هذا حلو، هذا كتير حلو ال save بيكون شكله او اللاعب. تعالوا نسميه جواد. شباب اللعبة فيها صوت بس صوتها ما حلو بالبداية اللعبة، هيك بعمل ما حلو. هلا بنشغله لما ندخل على اللعبة. شباب الصراحة اللعبة انا عجبتني، يمكن ما تعجب بعض منكم، بس شباب هذا الفيديو رح يكون يعني اذا عجبتكم اللعبة، اذا ما عجبتكم بنكنسلها فورا بدون اي يعني حكي. وطبعا شباب انتوا اكتبوا لي تحت بالكومنتات اذا بدكم اللعبة ولا لا مشان اعرف يعني. ايوه الصوت مشتغل، بس مشان نشوف اذا الصوت مشتغل. okay ايوه شباب شوي علقت، ما علقت اللعبة، علق ال controller. تعال نجرب. ايوه هيك صوت منيح. طبعا شباب اول شي لازم تعملوه، اهم شي، طبعا شباب هلا الليل يمكن يجينا زومبي وهيك شغلات، بس مو مهم. اول شي لازم تعمله تكسر خشب. طبعا الخشب كتير مهم مشان تعمل فيه البيت، وهلا بدي اشرح لكم كل شي. بس يا شباب شو في عندكم هون inventory، ما عندنا غير 4 slots. ليش؟ لانه ال backpack تبعتنا، ما عندنا backpack، يعني كان عم يخزن بجيبته وهيك شغلات. فنحن جمعنا الخشب بصير معنا مساحة رابعة، يعني بيخلص معنا المساحة، بتخلص معنا المساحة كلها. يعني ما بصير فينا نجمع شي، لازم نكب شي لحتى نجمع شي. okay تعال نجمع الخشب، يعني مو كتير جمع، بس جمع انه منيح كتير، جمع منيح. okay بس هذا الشي. طبعا شباب هلا انا ما رح هيك يبيخ اللعبة وضل عم جمع خشب، لا رح جمع ما رح جمع خشب. oh my God شباب في عنا من هوني مدينة، وهون مدينة، وهنيك مدينة. هنيك في سيارة، تعال نروح السيارة. طيب شباب اللعبة هاي فيها شغلات أكتر من الألعاب التانية تبع هذا ال style. طيب شباب أتوقع عرفتوا style الألعاب هدول تبع خصيصا هاي اللعبة، في style لهالألعاب، في كتير ألعاب عملت مثل هذا ال style تبع الألعاب، نفسه تماما، نفس اللعبة، نفس الأشكال، نفس البيوت، بس شو غير ألعاب إنه لعبة survival مرة مدري شو. أوه زومبي هون، زومبياي ها مو زومبي. طيب شباب أنا آسف هذا الفيديو شوي راح يتأخر. ليش؟ لأنه بدي منتجه شوي، فوالله أنا آسف، أنا آسف تاني مرة وتالت ورابع مرة بقولكم إياها، أنا آسف على هذا كمان والله العظيم. طب شباب كيف صار معي إشعاع؟ أنا ما كان يصير معي إشعاع أبدا، عم يزيد. لا إنه ما كان يصير معي فورا، كان يعني كنت موت وما يصير معي ولا مرة. طبعا شباب هون في سيارة صافين عجنة. okay يلا بسم الله الرحمن الرحيم، يا رب ما في زومبي. شباب الزومبي ما استهونوا فيهم، لا والله كنت عم اشرح لهم، لا انت قوي قوي انت قوي خيو. طيب شباب انتوا عم تقولوا لي جواد انت عندك مسدس ليش عم تقتله؟ شباب نظام هاللعبة فيه شي حلو. اذا ضربت طلقة مسدس كل الزومبي اللي حواليك بيسمعوك. فاذا اوه طلق magnum، اوه في magnum هون. طب احزروا شو بدنا نعمل. بدنا نشيل هذا وبنشيل هذا لفترة صغيرة. okay بدنا ناخذ ال magnum وطلق ال magnum. okay فهلا معنا 14 طلقة. هلا شو بدنا نعمل؟ الحرق المزدوج. تا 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 تا. بوم، كل سمع. يلا تعالوا تعالوا، يلا من الصغير للكبير. علق تعال تعال، boom boom boom. والله قتلناكم. ان شاء الله انا ما رح اجيب معهم هدول هلا، بجيب backpack. اوه شباب هون ما في zoom، ما معي zoom لهيك ما بحسن zoom. اوه والله طلقة بنص الجبهة. شباب كل هدول ما بحسن هلا جمعهم لحتى يصير معي backpack. okay خلونا نطلع لفوق لشوف اذا في backpack فوق. يا رب يكون في. شباب دعوا معي دعوا معي. هلا طبعا رح شوف الفيديو بعد ما يخلص الدعاء، فبس. اوه طبعا شباب fire axe، بنصحكم تجيبوا اي شيء، يعني ال machete او كاتانا او اي شيء، وما تجيبوا axe اللي بيعطوكم اياه ببداية اللعبة. اوه backpack بس small، يعني بتعطينا 4 slots بس زيادة، يعني 8 بس، يعني احسن من مش. okay دايما شباب اذا انا شفت شيء انه ما عاجبني كتير بقول دايما انه احسن من لا شيء. بعرف انه بتعطيني هيك حافز لا لا ارجع العب. طبعا شباب الاشعاع عم يزيد، معناها بدي machete، معناها بدي machete. شباب بالمشي ال fire axe تقريبا انا بحسهم انه اقوى سلاح بعد الكاتانا. الكاتانا اسطورة الصراحة. اوه سردين، يعني شباب امن ال banana. طب شباب تعالوا ناكل banana مشان الاكل. طب شباب انتم شفتوا زاد الاكل فوق واكل كتير، يعني في اكل هون كتير. اوه bandage، ال antibiotic، هات هات ال antibiotic، ها هذا اللي بيوقف الاشعاع. ايوه شفتوا يا شباب، شفتوا انا عالم، عالم بال عالم، عالم بالوذستان. ما بعرف عالم شو، اذا كان الواحد بيعرف بالادوية بيكون صيدلاني؟ لا. طبعا شباب بدي اروح اجيب اغراضي لانه لازم نجيب اغراضي يعني. طبعا شباب انا ما راح اجيب ال pistol، راح اجيب ال wood بس، لانه معي طلق ال magnum وما بدي شي غير ال magnum. او في Desert Eagle، والله ماني اخذه، والله ماني اخذه. او في attach silencer، تعال شباب تعال نشيله وناخذ silencer. ايه هو بدنا ناخذ هلا علب الباستا، بس هذا بنعمله بال attach. هذا ما بيقبل ال silencer. يلعن ديب الحظ، يلعن ديب الحظ. شفتوا شباب وانا لعيب في flashlight، بس ال flashlight بده يعمينا عمي وما فينا نطفيها، هاي المشكلة. فما راح. What the fuck، revolver. بده revolver، طلق revolver. Okay والله ماما. طيب شباب هاي اللعبة يعني حلقاتها رح تكون شوي، رح تكون يعني كبيرة الصراحة، بدها حلقات كبيرة. طيب شباب تعالوا ندخل بالسيارة. شباب في مشكلة بالسيارة انه بيحطوا لك انه ليمين، ما بيحطوا لك اياها على النص، فهمتوا علي كيف؟ انه المنظور بيكون هيك على، قصدي على اليسار شوي. اوه معسكر جيش. طيب شباب انا ما راح اخذ ادخله هلا، بدي ادخله بالحلقة الجاي. ليش؟ لانه معسكر الجيش شباب في زومبي اسود، والزومبي الاسود طيب شباب هو فينك تقتله بكل سهولة، بس يعني كل زومبي اسود بقتل زومبيين عاديين. Okay هذا قصدي انا. Boom. شفتوا شباب زومبي بيحرك سيارة، يا الله على البياخة. Okay تعالوا نطلع هون. مثل ما شايفين شباب هنيك في زومبي اسود، بعرف اذا مبين عليكم، بتزوم لكم بالمونتاج مشان يبين معكم شوي. Okay اوه شباب هون بيتي، انا كنت باني بيت هون. طيب شباب بما صحيح انا بنيت عملت save، بس بضل حلو والله عندي البيت هون. يلا ما مهم. ليش كيست هيك ما بعرف. okay طبعا يا رب ما طلعنا زومبي اسود. طبعا شباب هو مثله مثل بقية ال zombies بس اسرع واقوى، يعني انه فينك تضربه هيك ترجع لورا وتضربه. اوه فكرت صوت من وراي. مي، do you need مي؟ Do you need مي؟ شفتوا شباب ال fire axe اقوى من ال axe بمليار مرة. oh it's apple. طبعا كيف معي 7؟ اه والله عن جد معي مساحة زيادة. تعال نشرب ماي لنغذي الجسم. اوه والله فللتنا 100. Nice، قال nice man. يلا yes شباب هاي ال hammer كمان قوية جدا. وربور. هلا بقى بدنا water لأنه شربنا water and we are full of water. ومعنا شباب 4 bandage، وفي في bandage اي هون، معناها كتير شي منيح مشان نهلث حالنا لما من هيدا milk. طيب شباب والله انا ما بعرف اذا ال milk بيفلل اكتر. يلا اشربوا له. صار معنا 5 bandage، هاد الشي كتير منيح. او vaccine. طبعا شباب ال vaccine ما راح اخده هلا، بدي اجيب شنطة. طيب شباب في شنطة في 5 انواع شناتي باللعبة، small و medium و large وشنطة عسكري تاني بس اكبر. ما بعرف اسمائهم الصراحة. ابان ابان. okay تعال ناخد ال rag. مثل ما اتفقنا ال silencer ما بيدخل فيه. هاي المشكلة شباب، يعني ال magnum ما بيركب فيه اثاث كتير. ما بعرف ليش الصراحة، بس لو عن جد بيركب فيه اثاث كتير كان كتير منيح، لانه عن جد قوي كتير ال magnum. طلعنا هون نحن؟ لا بس لشو موارد هون. Your inventory is full. يا رب يا رب يطلع لنا، يا رب يطلع لنا شنطة. يلا صار معي 7 bandage. والله nice man. What the f، what the f، what the f، عن جد what the f. شباب هلا هلا كنت فوق. لا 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 عن جد، يعني عم تمزحوا معي. طيب شباب احلى شيء ال zombies اذا قتلتهم. ايوه والله العظيم، والله العظيم كنت جاي اقول لكم انه بيعطونا medium backpack والله. بعدين اجوا هيدا، عم قول لكم والله الزومبي اجوا كانوا عم يقتلوكم ولا طلعت ال medium backpack. Okay هونيك سيارتنا مش نركض. طيب شباب ليكو هذا البيت انا بنيته على الاخير ماشي، بس لما طلعت من اللعبة ورجعت ما كان مسيف، ما بعرف ليش والله، هاي الحقارة باللعبة. والله انا متردد بروح على المعسكر ولا لا ما بروح. لا خلاص نتركها للحلقة الجاي. ايه wow wow wow، نتركها للحلقة الجاي. فبالحلقة الجاي نطلع على الكهف، على الكهف. يا ريت لو فيها كهوف وهيك mining و craft. والله كانت لعبة nice اكتر من ما أنا nice يعني. طيب شباب هي اللعبة حلوة كتير الصراحة، بس انه هيك العالم بيلعبوها من باب انه انه اذا خلص انت ختمت ام الالعاب اللي بالحياة وجاي لحتى تكتشف العاب. لا لا سكر. طبعا يا شباب يعني بالمدينة هاي مستحيل ما يكون فيها backpack كبيرة، مستحيل. انا بقولكم اياها من هلا، فيها backpack كبيرة من هلا عم بقولكم. شباب اذا ما كان فيها backpack كبيرة هذا الفيديو رح ينلغى. اذا شفتوا لهذا الفيديو معناها في backpack كبيرة. Okay شباب، وانا عند كلامي. Okay انا ما رح احلف من شان عرفتوا ليش. اي بوم اي بوم. Okay هون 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 في هون في هون المحل، المكان ال guns. Okay guns are nice. طلق ماجنوم، طلق ماجنوم. صار معنا 14 طلقة. والله nice شباب، معنا 14 طلقة للماجنوم، حلو كتير. كامي كامي مستبا. اوبا شباب، اللعبة فيها شوي اكشن، يعني لما يكون معك اسلحة، بس مو هلا. okay shell، shell بدنا، shell بدها ايه بدي ال shotgun. فشباب ال shotgun اكتر مكان بتلاقوه فيه هو ال شو اسمه، المزرعة. ايه انه هني shotgunner يعني، عرفتوا قصدي. اوه في ساردين، nice man. هون دخلنا؟ ايه لا ما بعرف، بدنا نشيك البيوت من الواحد للمليون. okay يا رب يطلع في شنطة. اوه بيكن. اوه طلع هذا من طابق واحد، طابق واحد، طابق واحد، طابق واحد، طابق طابق طابق. لك وراي الزومبي. لا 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 لا. oh my God. تعال انا ما بخاف منكم، انا ما بخاف منكم، انا ما بخاف منكم. اوه اعطاني ميلك، تعال ناخذ الميلك. شباب هذا عم يزيد كل شوي. طب شباب تعالوا ناكل بيكن ونشرب ال milk وكفل لنا بطون. شباب اول ما بيصير المساء بدي اختم الفيديو. ليش؟ منشان اول شي صار مساء ما بقى فينا نلعب، ثاني شي منشان ما يزيد مدة الفيديو كتير. okay SMG، SMG والله انه nice. شباب صار معنا SMG فكتير حلو. okay في ال gun هنيك، اي gun market، سوبر ماركت. طيب شباب انا اسف ما لقينا شنطة لانه لسه ما استكشفنا كل القرية. okay طبعا هذا هو يكون الفيديو. اذا عجبكم الفيديو like share القناة، اتمنى تكون عجبتكم اللعبة، واذا بدكم اعمل حلقة تانية عنها فورا بنزلها، انه فورا بعملها وبمنتجها مدري شو. okay فبس اذا عجبكم المقطع لا تنسوا الاشتراك like واشتراك بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات، ويلا مع السلامة.